هكا نزوق شوية. حليلي حليلي على السلطة، شهيتكم في الجنة. زيدوا لها هكا شوية زيت الزيتون. صحة غداكم، الى اللقاء. سلام يا الحباب، زلت اللوان. وانا البارح درت لكم المطلوع، كاين بزاف يطلبوني الوصفة. انا قلت لكم عندي بزاف الوصفات في اليوتيوب نتاعي، mais معليش نعاود لكم الوصفة. غدي عطاسي ديال la recette نتمطلوع صافي نعاود نسعر les recettes ديال اليوتيوب، mais معليش كنت نعاودها. هنا درت معلقه كبيرة سكر، معلقه كبيرة خميره الخبز. تركيا راهي سخانه ما نكثروش خميره. خمرتي جغطه مقرانت سكر، تي جغطه مقرانت تمتوت، ندير شوية الماء ماشي بزاف، ونخلط نخليها باش تخمر تجا تشوف. ندير يا الحباب جوج الكيسان الماء الدافي، خمر دوزيا لوتيات. voilà جوج معالق كبار ولا ثلاثة زيت الزيتون، كنجغولين الزيت. ندير 3 كيسان سميد ناعم، مغاس 3 الكيسان semoule fine extra fine. هنايا الحباب درت واحد الكاس الفارينه. انا قلت لكم الفارينه تجيبوا الفارينه T00، هذه اللي مليحة للمعجنات. لاقي خماس الكاس الفارينه في T00 العالي تم مليح. وكندير خميره وسكر ونزيد نملح معلقه صغيرة نملح. حسنا اختي جوطه مشطوح نملح. يعني عندها ال pétrin ديال ال pétrin اللي تقدروا تعجنوا بيديكم. انا ندير Thermomix. دركا نعلق، ندير 4 دقائق ولا voilà، نخليها تعجن وبعد نشوف est-ce que نزيد لها الماء ولا لا، ومن بعد زعما est-ce que ça nous ramène على. شوفوا يا الحباب القوام نتاعو، ما تكون جارية ما تكون صلبه، مهم تكون هكذا. وكان نجمع العجينة هكا. نديرها هكا. نقسمها على 3 وبرس على 3. ندير شوية فرينه في الفوق، هذه فرينه كحلة ال blé، يعني الفرينة ني complète. نخليهم هكا واحد 15 دقيقة، نتجا هكا 15 minutes. donc يا الحباب نحل العجينة بيدي ماشي بالحلال. الا بقات خممت كاين كتشوفوا كنت لازم ديروها هكا، تخلوهم هكا واحد 15 دقائق باش تسهلكم الخدمة، ما لازمش ديروها بالحلال. شوفوا نخليهم هكا واحد 15 دقائق باش يخمروا، ما لازمش تخليوها يخمروا مليح. كي تشوفوه يبدا يخمر طيبوا المطلوع نتاعكم باش ما تفسد لكمش. اسجمتا كي هكا واحد 15 minutes سبونتيت. Voilà يا الحباب، نخليهم هكا واحد 15 دقائق، تجي هكا واحد 15 دقائق ومن بعد نتصبوا ومن بعد نطيبهم. Voilà يا الحباب، المطلوع نتاعي بدا طلع parce que راهي سخانه. قلت لكم ما لازمش تخلوها تطلع مليح، كي طيبوها تبدا تخمر في الطاجين، الا قرات تجم تشوف مليح. دركا نطيب المطلوع نتاعي، بسم الله، نديرها هكا تخمر هكايا، بسم الله. لازم تخلو الطاجين حامي بزاف، ديروا العافية مرتفعه. لقد جهزت العافية كنت نخليها هكا باش تطلع تجا تشوف. لازم النار تكون مرتفعة يا الحباب، الا قلتي لي العافية تجهد. شوفوا الله يبارك كيفاش بدات تطلع في الطاجين. C'est pour ça قلت لكم ما لازمش تخليوها تخمر مليح قبل طيبوها. ما شاء الله عندي بزاف الوصفات، mais معليش قلت نعاود لكم الوصفة. درك نقلب المطلوع نتاعي، بسم الله. دركا ديروها هكا، شفتوا ما شاء الله. دركا نطيبها بالجوانب تصفافي راني اللي عندها الشانيمو دير الشانيمو هكا نيفعنا شانيمو نينا شو تخدم. Voilà يا الحباب، هاوليك المطلوع كيفاش طاب ما شاء الله، خفيف يعني شنفس، خفيف وظريف. هكا ديروها في العيد تاكلوا بها البوزلوف. شوفوا ما شاء الله، نفتح لكم وحده. درك نقطع لكم وحده، كنت كوبي السواليم. هاوليك يا الحباب مبرج، شتو لقضن لقضن. هاوليك شوف، ديروا زيت الزيتون هنا للطون ولا فلفل، سلطة مشوية بالفلفل. هاوليك.